هذه كراسة لقيتها مطيشه في الشارع، مكتوب فيها اذا كنت تكتب اسم اي واحد يموت. كراسة تقتل العباد منك عليا. برجولي والله نحب نجربها عندك. وري روحك كانك راجل. 3 2 1. أعلنت الرئاسة التونسية وفاة الرئيس التونسي. لازم تعرفوا اللي التضحيات لازم باش نبنيو. باش يصفوا الحكاية. نبنيو تونس نظيفة كما قاعدين نراو فيها وخير. ما طلعش مسكونة لا ماهيش. ما صار شيء. يا دالي مريقلين، ما صار شيء، مريقلين. فما شكون يدور في البلاد ويقتل في العباد. مش منا حد منهم باش يموت. اليوم السيد هذا لازم يتحاسب، نحكيو على الدكتاتورية اليوم قاعدين. معناها الحرية انك تكون مجرم؟ الحرية عندي هو انك تكون عندك فرصة باش تصلح مش تموت. تمشي بالك انت وكيفاش تختار، سوى غامق ولا فاتح فارق انت وكيفاش تختار، حاجة عملتها اليوم غدوة ترجع انت وكيفاش تختار. شو غلط كان قتلنا البيت. أين تلقيت؟ اسمعني ما يهمنيش فيك، اختار يعني نكتب له اسمه ويكتب لك اسمك انت. محسوب عمر الكتاب طويل، اكتب.